عسلامة الناس الكل، انا اسمي محمد، spécialiste في ال domaine تاع l'image, l'audiovisuel. Juste حبيت نعمل فيديو على الطاير، نعلق على حاجة عملت ال buzz اليوم على الاخر، اليوم والبارح presque، اللي كيفاش البارح في موزايك FM واحد اسمه لطفي طلب ميغالو clashاه وسمعه ما يكره. Pour une fois واحد قدام ما رقدش ميغالو، ما جاش النوم، عمل لنا فيديو، حسسنا اللي هو عمل فيديو مشى يكور spontané، عمل 5 tirs crossbarre جابهم الكل على transversale، حاجة هايلة ياسر. الناس الكل بهتت، معناها ميغالو مالو حسنا بيه في المنتخب، معناها كان يشوط 5 crossbarre يجيبهم بالضبط. نيمار عمل 4 على 5، donc déjà حاجة لوكس. اجا نشوفوا الحكاية كيفاش بدات. Previously on في maximum في terrain تاع كورة راك تجي واحد تجي ramasseur de balles حدك غادي. باه. ما قبل ما تجي اعمل parallélisme، خاطر ساقيك حاطه من جد يسار. انت ميغالو في شورت، انت تصوروا ميغالو في شورت شنو تنجم تعمل به؟ تنجم تقري به مات ساقيك تخش عليك deux lignes parallèles. يكور بها كان عنده صغار. انت وسيم كان باش تكور بها من غير ما تعمل contrôle بالزبط، تعملوا خشم لا التالي لا في الوسط، حدك كان تجيب حذانا تصور عصفور جنة. شو؟ كانك نتاع كورة اليوم من غير ما تكور راهي مريحه شوية الدنيا بالباتير على الساحة. وبعد التليفون هذا اللي تسخسخ فيه ميغالو، من غدوة اليوم طلع لنا بفيديو اللي هو عمل crossbar challenge وعمل 5 tirs crossbar، خطفوا crossbar اللي هي لازم الكرة تجي على transversale تضرب وتخرج، ما لازمش لا تتمركى لا تجي لبرا، لازمها تجي بالضبط على transversale. بصراحة هما الناس الكل شمتوا فيه ميغالو، قالوا هو وجاه واحد قشتلو كما نقولوا احنا، هو ديما يسخسخ في السياسيين وديما يقول لهم في كلام وديما حد ما يجاوب، ما لقيناش عنده روح رياضية هذه، حط في قلبه باش عمل فيديو باش يرجع الفازة comme si لطفي راني نكور والكورة نتاعي وكذا. الفيديو نتاع tir crossbar تاع ميغالو ضرب لدرجة انه اليوم الفيسبوك الكل الناس الكل partager، واللي يشكر واللي يذم واللي يسب واللي Photoshop Photoshop Photoshop. يا ناس راهو Photoshop نتاع traitement d'image fixe، ماهوش تاع vidéo، d'accord؟ معناها Photoshop تصلح بيه تصويره، انت متصور انت وصاحبك تفسخ وتحط بلاصته طفله وراك هندي ترد وراك هواي، هذاك هو Photoshop. الباقي كل هذيك incrustation vidéo. نشوفوا مع بعضنا ال trucage اللي في الفيديو. نبداو باول، هي déjà الكاميرا fixe، معناها c'est pas spontané، مش يلعب هو وصحابه وصوروه بكاميرا بتليفون، كاميرا fixe على trépied، donc هذيك اللي تساعدنا باش تكون l'image stabilisée، باش حتى كي نعملوا incrustation تكون فيها les défauts minimes، معناها ما يظهروش جنب. ال plan الاولاني معناها كيما نشوفوا لهنا placement produit، مريول PSG Nike، مريول هذا édition spéciale ما يتباعش، معناها حكاية اخرى. فوزي c'est bon، هذيك الحمراء راك، هذيك هاي c'est bon. هذيك الحمراء تليفون. ايوه هاي بدات يا لطفي اللي طلبت في الراديو وعامل فيلم قال مش تاع كورة مش تاع فاجات ودنيا، يا ودي ندوخ الكورة اقسم بالله، قسما جوب كي يشد بيك انا ربع ساعة اقسم بالله تدوخ، ندرع لك خواترك انا. صدقتك يا صاحبي. مش تاع كورة وحكايتي فارغ، خليها الكورة ثلاث مرات انا بوغامون croisé في سيقي برك اللي صار اقسم بالله ليش قالوا أقسم بالله. قلت لهم كواجب واحد. اسمع من الاخر تبعني خمسة كورة على البار ما نحكيش برشا هذه. تبعوك. عرفت شكون ولا ركبتي هذيك اللي باش تحكي عليها. مرفقك. تبعني باباي. بسم الله فرجك الساقين نسالموا ليه في الدار. هيا هذه ال tir الاولى، نعملوا analyse صغير لل tir الاولى. كيفاش نلقاو ال tir الاولى؟ Déjà هو مستانس بالكرة، déjà كوارجي محترف. Le fait اللي ماشي باش يشوط الكرة باليمين، حضر ساقه اليسار، حضر ساقه اليسار وعمل tir باليمين. شوفوا déjà الكرة فما un masque هنا يتبع فيها اللي هي rotoscopie ولا بالماسك مخدومة، donc تحس ديما فما في الوهج داير على الكرة. Bon ماهيش الرمية الملتهبة bien sûr، نتبعوها لهنا، نتبعوها image par image. شوفوا لهنا مثلا، شوفوا لهنا كيفاش الديكور تغطى، شوفوا لهنا كيفاش الكرة كانت ماشية في trajectoire معينة تك تحت en une seule frame image بركة تحت، وكي تحت فما trace هنا تاع الماسك كان تشوفوه لهنا، نتبعوها كملوا مع الكرة. شوفوا لهنا trace تاع ال masque، déjà ال poteau مفسخ لهنا، هنا فما الديكور العادي، هنا فما décor terrain، لهنا بالماسك الكرة كيما تشوفوها فما حتى خط ابيض. اللي هي كانت لهنا كيما نقولوا الكورة، ومن بعد صلحوها بالكرة الاخرى. شوفوا لهنا الماسك لهنا عاود طلع عنا لهنا، عنا ماسك اخر لهنا. déjà كانت فما حاجة لهنا، الديكور التيلاني هنا موجود، هنا فما الضربة تاع الماسك، بعد هبطت الكرة. déjà تحسها الكرة لهنا كي تهبط معاها حاجة marron، donc c'est pas le même décor. OK، ماهيش pixelisation تاع الكاميرا ولا grain تاع الكاميرا، c'est pas ça، c'est de la rotoscopie، c'est de la fausse rotoscopie. هذا ال tir الاول ما نطولوش خاطر برشا les défauts. شوفوا ال tir الثاني، خرجت الكرة، خرجت الكرة. شوفوا الكرة لهنا، خرجت الكرة كالعادة. عنا ماسك لهنا، شوفوا لهنا هاي هذيا لمبوبة اللي normalement في ال background، معناها في l'image من التالي الديكور التيلاني. شوفوا كيفاش لهنا ما فما شيء، لهنا تزادت. donc هو شنو هي الخدمة مفهومة، mais le détail ماهوش مخدوم، d'accord، فما des défauts. نكملو، شوفوا لهنا كالعادة ضربة متاع tampon ولا متاع ماسك، في ال traitement غلط. شوفوا لهنا ال poteau كان اخضر ولا اكحل. كملوا، حسوا هنا حاجة لون couleur، c'est pas la même couleur، معناها traité l'image الثانية، الفيديو الثانية اللي قاعدين نلصقوا بها traité، نحى احمر. نلقاو لهنا كالعادة tampon و masque. شوفوا لهنا، هنا ما فما شيء، تك ولات عنا tampon، حتى ال barre التيلين تاع الديكور يتنحى. هاو لهنا الديكور الحديد grillage لهنا نح. كملوا كالعادة الضربات التفتف متاع الماسك، توصل الكورة وترجع كالعادة، الماسك يرجع يتبعها. نتعداو للتسديدة الثالثة. لهنا شوفوا كيفاش صارت ال transition بين زوز كور. شوفوا لهنا ظاهرة tampon ماهوش نظيف، ماسك ماهوش نظيف. لهنا زادة كورة كيفاش ماشية، هو كورة بو عادية وساق ميغالو، donc ما تصورش باش تديفورما ce point، c'est tout à fait normal. كالعادة ضربات نتاع الماسك. هنا عنا ال décor ال grillage تجي قدامه الكرة، تحسوا معاها une masse قاعدة تتحرك معاها، donc c'est pas naturel، ماهيش الكرة اللي رماها ميغالو. نكملو، كالعادة لهنا كرة كانت تمشي، كرة كبيرة، كرة بو تمشي تك، ولات كرة بيك بونج ما عادش موجودة، بعد عادت خرجت رجعت موجودة. لهنا كرة ما عادش موجودة، لهنا الكرة بيضة، لهنا الكرة صفرة، صح، هنا كرة صفرة، لهنا تخبيت جملة الكرة، خاطر ال rotoscopie كي تبدا على نفس ال couleur تعمل مشكلة. donc blanc fond blanc وال balle blanche، donc كيف كيف ضيع. شوفوا لهنا ضاعت جملة، بعد عاد خرجت كالعادة، فما كيد الحلقة تدور معاها كي الوهش، ما عليناش فيها. الثالث ميساج قولوا ماهيش مركب. شوفوا الكرة الرابعة، alors là الكرة الرابعة شوفوا لهنا هذايا tir تاع ميغالو، لهنا fusion بين ال tir تاع ميغالو وال tir نتاع السيد ال professionnel. لهنا هنا ضاعت الكرة، بعد كملوا بالكرة كالعادة. نمشي ونمشي ونمشي كالعادة، الضربات نتاع الماسك ولات صفرة الكرة. هاي هنا كرة بيضة، هنا ولات صفرة، شوفوها، كرة هنا بيضة، هنا صفرة. تمشي الكرة كالعادة، تضرب، تهبط. شوفوا ال tir الاخر كيف كيف، نفس les défauts، مش نعاودو نفس les défauts، معناها ما نقعدوش نعاودو نفس الحاجات. هنا تشوفوا ظاهرة على الاخر، تشوفوا الديكور لهنا، ال grillage موجود لهنا متخبي، لهنا متخبي. بعد ولات صفرة الكرة، بعد ولات بيض. سبحان الله، الكرة كانت ماشية لهنا، ضربت، ولات كرة بيك بونج كالعادة وتحت. حاجة باهية، نكملو. اخر حاجة هي اللي تنجم نفهمو بها كل شيء. عندنا كرة لهنا، الكرة هذه وزوز كرة هذه، الكرة هذه وزوز كرة هذوما اللي بحذا ال barre واللي في ال niveau متاع ال touche. قاصد يا لطفي الخمسة. بعد ما حكى باش يتخباو، يعني composition ماهيش كاملة. خمسة. زرب tellement فرحان اللي خدمها. هكا فما ال replay، عاودهم وحدك. عاودناها بال replay. برك الضوء مزوي انا. donc اللي خدمها فرح برشا، عجبته، auto-satisfaction اللي ننساه باش يكمل ال composition الاخرانيه، كمل بها الفيلم نتاعو. donc كيما قلنا عندنا les deux balles هذا وال balle هذه، من بعد ما يجي ميغالو ويرجع عندنا les deux balles هذا ما عادش موجودين، شوفوهم هنا ما عادش موجودين، وعندنا هذه تخبيت في image، شوفوا كيفاش كانت لهنا. هاي الكرة طب نحات. tellement tir قوي لين ذابت الكرة، vraiment تسديدة غرابية. donc كان هذا analyse للفيديو تاع ميغالو اللي عملت ال buzz وعملت كل شيء. حبيت juste نفهمكم، نشوفوا، نوريكم كيفاش تصير العملية. et c'était ça tout simplement. Merci.